يا صباح الورد على احلى متابعين، كل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم ان شاء الله. النهاردة اول ليلة في الايام العشرة الاواخر، ما تنسوش بقى تشدوا الهمة وربنا يبلغنا ليلة القدر، اللهم امين. هنعمل النهاردة احلى كيكة بالشوكولاتة ممكن تعملوها بجد. هيسيبوا التورت والجاتوهات وهياكلوا منها، وده عن تجربة. كل اللي بياكلها مني بيطلبها تاني. طعمها كده حاجة مش قادرة اقول لكم، ما شاء الله، متغرقة شوكولاتة حرفيا. تعالوا نسمي بسم الله ونشوف المقادير والطريقة. معايا هنا المقادير: 6 بيضات، كوباية ونص سمنة، كوباية ونص سكر، وكوبايتين دقيق، وكوباية من الكاكاو الخام، ومعاهم كيك شيف او بيكنج باودر، و2 باكو من الفانيليا. نبتدي بقى نفصل مكونات صوص الشوكولاتة معايا، وهو عبارة عن كوباية من السمنة، مع كوباية من الكاكاو الخام، وكوباية ونص من السكر العادي او البودر. الصوص ده هيخلي معاك الكيكة حاجة تانية. هنبتدي بإضافة اول حاجة الكاكاو الخام معايا، ومعانا الكوباية ونص سكر، وعليهم كوباية السمنة. ونضرب المكونات دي كويس جدا. اول مرة استخدم المضرب الكهرباء وانا بعمل الصوص، بس لقيته ما ادانيش النتيجة اللي انا عايزاها. وطبعا مش احسن حاجة تستخدميه، لانه هيبهدلك الدنيا شوية. فامن حاجة الخلاط او الكبة بتاعتك. هنبتدي كده نضربه زي ما انتوا شايفين. لقينا قوام تقيل، في ايديكي تسيبيه تقيل زي ما هو لو حابة كده. ولو عايزاه اخف شوية طبعا نزود مقدار معلقتين لبن لحد ما يديك القوام اللي انت عايزاه. يعني انت في ايديك تخففيه باللبن لحد ما يديك القوام اللي انت عايزاه. انا وصلت كده للقوام دوت، كنت هو ده اللي انا عايزاه. ابتديت كده احط الصوص اللي انا هحطه على الكيكه. بصوا قد ايه جميل، وطعمه بجد ما شاء الله. محدش هيصدق ان هو يعني بالمقادير البسيطه دي عملتي صوص زي بتاع المحلات واحلى. هنسيب حبة من الصوص ده اللي هنكمل عليه الكيكة بتاعتنا. هنبتدي نحط ال6 بيضات على الصوص. يعني انا بوريكم انا سايبه حبة الصوص قد ايه. هبتدي احط نص كوباية السمنة اللي احنا قلنا عليها في الاول، ومعاهم 6 بيضات كده هنكسرهم على باقي المكونات. وننزل ب2 باكو من الفانيليا، ونضرب كل ده في الخلاط بتاعنا كويس جدا. انا حاطه اهو 2 باكو من الفانيليا، وابتدي اضرب كل ده كويس جدا مع بعض. بعد ما ضربناه كويس كده الخليط معايا بقى هنزل بيه في الطبق كان مكانه صوص شوكولاته يعني، فانا ما حبيتش اشيله. نزلنا عليه بالخليط كده زي ما انتم شايفين ما شاء الله. هنبتدي نحط بقى باقي المكونات، وهم عبارة عن كوبايتين الدقيق، وطبعا كيس الكيك شيف او البيكنج باودر. وهنضرب كل ده كويس جدا مع بعض بقى بايدينا، او انا هنا بعمل بالسباتولا او بالمضرب. بس احلى حاجة ان هو يبقى بايدك طبعا تتحكمي فيه، او بالسباتولا. بس باخد بقى اهم حركة عندي حركة الضرب، ان انا باخد من تحت لفوق كده، من تحت لفوق، علشان ما خرجش الهواء من الكيكه بتاعتي. بصوا انا جايبه لكم كل مرحله الضرب عشان تشوفوا بوصل معاها لحد قوامها عامل ازاي. اهم حاجه بنفس الاتجاه من تحت لفوق، وده القوام اللي انا عايزاه. ما شاء الله طالعه تجنن وتحفه، وهتشرب معاكي الصوص اللي انت هتعمليه ليها، وحاجه ما شاء الله اللهم بارك. زي ما شايفين كده نبتدي بقى نحط الخليط بتاعنا في الصينيه، وندخلها الفرن اللي طبعا شغال على 180. انا قبل ما بحضر اي حاجة في الكيكة بشغل الفرن على 180، واول ما بجهز الخليط بحطه على طول في الفرن. هتاخد معاكي من ربع ساعة لتلت ساعة. هنا الصوص بقى اللي هنحضره، اللي هنشرب بيه الكيكة لما نطلعها، وهو عبارة عن كوباية لبن. بحط عليه معلقة من الصوص الشوكولاتة اللي احنا عاملينه التقيل ده. بحط معلقة بس على اللبن كده. بقى انا حضرت معايا صوص الشوكولاتة زي ما بيقولوا ايه، اللبن او الشربات بتاع الكيكة اللي هسقي بيه الكيكة لما تطلع. ما شاء الله بعد تلت ساعة بصوا طالعة عاملة ازاي. ما شاء الله هقربها لكم، طالعة طرية جدا وفي منتهى زي ما انتوا شايفين. هتشرب معايا كل اللبن اللي انا هحطه لها دلوقتي. هبتدي كده
طبعا ما بشربهاش، دي نقطة مهمة قوي. اول ما بتطلع انا بستنى لحد ما تبرد تماما او تبقى دافية، وطبعا معايا اللبن بارد خالص هبتدي اشرب بيها، لكن ما بشربش وهي سخنة خالص، لازم تبرد او تبقى دافية على الاقل. هبتدي اشرب كده. كل ما الكيكة عندك تشرب معاكي الشربات اللي انت عاملاه لها بسرعة، كل ما تعرفي ان هي كيكة ناجحة ومقاديرها مظبوطة. بعد ما شربت كل اللبن اللي انا عاملاه ما شاء الله، بصوا قد ايه طرية، نبتدي بقى نحط لها الصوص الشوكولاتة اللي احنا محضرينه. هتعملي بجد الكيكة دي هتبقي مميزة بيها جدا وهتطلب منك، وبجد هيسيبوا الجاتو وهياكلوا منها، لان بتبقى طعمها حلو قوي ومتغرقة شوكولاتة. هنبتدي كده نغطيها كلها بالصوص اللي احنا مجهزينه بتاع الشوكولاتة، وكده بقت معانا الكيكة جاهزة. بجد جميلة جدا، وجربوها وهتعجبكم على ضمانتي. وده شكلها كده بعد ما بنقدمها، ما شاء الله حاجة كده جميلة جدا ومليانة بقى للناس اللي بتحب الشوكولاتة قد ايه طرية وغرقانة بالشوكولاتة فعلا. اعمليها بالمقادير البسيطة اللي انا قلتلك عليها وهتطلع معاكي احلى كيكة بالشوكولاتة ممكن تعمليها في البيت. ما تنسوش بقى تعملوا لايك وشير واشتراك في القناة ومتابعة للصفحة عشان يوصلكم مني كل جديد. بحبكم في الله، مع السلامة.